زعما encore une fois، يعني انا بقيت 15 وزير الفلاحه، ما عمرنا ما شفنا هاد قلة الماء بحال هكا، ما شفناهاش، و30 عام ما شفناهاش. les difficultés اللي كاينين ما شفناها. وهذا الشيء اللي كنبقاو نهضروا على l'inflation منين جات وكيفاش وهذا، وكنساو هذا l'essentiel هذا، ما كنوصلوش للمواطن. فالحفاظ على الماء يعني شيء جد مهم اللي خصنا نشتغلوا عليه ان شاء الله في سميتو، رغم انه المخططات كلها عملت l'économie d'eau، عملت واحد الاقتصاد ديال 2 المليار ديال متر مكعب سنويا ديال الماء بال goutte à goutte، ومازال الاستثمارات غادي يمشيو في هذا اللقاء. شكرا لكم، نتمنوا على الله انه ما خرجت سالم معكم، ما قصحتش، ياك؟ سمحوا لنا. شكرا السيد الرئيس. اذا الى سمحتوا، قبل ما ندوزوا للجلسه الثانية المرتبطة.